الاستاذ الكبير شلولو. يا منجي يا رب، اسخن يا ابني الجواب، اسخن عشان قريب عشان نرزق. يا رب يا رب يا رب يا رب. مطرب الجنازات ما شاء الله، احلى واحد يضحك الميت والله. حكايه ده مخابرات. ايه يعني مخابرات؟ احترمه يعني يا راجل احترمه ليه يعني؟ ممكن ينفعك. يا راجل هينفعني في ايه ده؟ يقول عليك انك من عيله وانت متشرف. عيب ما شاء الله عليك. طلعها يما الشوكه، طلعها. شفت الشوكه دي؟ ايه دي بقى؟ دي سر فشله، بس بقى ما تقولش لحد عشان ايه الليله بتبص بقى. ها اتفضل يا سياده اللوز، ربنا يكرمنا معاك. الليله مش فايته. يا ساتر يا الله، ساتر يا رب. كل ده عملته؟ بيكتب فيك التقرير بتاع المخابرات. تعال بس ما تخافش. اتفضل يا باشا. معلش ده مش شخير، ده التوزيع الموسيقي بتاعه. قولوا له كده بيكتب النوتة تحت اللحاف، ما تقولش بقى وتصلح العالم. اتفضل يا باشا. صعيدي اصبر. صعيدي دخل على قريب وقال له الحق ابوك جات له جلطه في المخ. رد قريب وقال له والمخ ده جاله منين؟ عبقري والله، عبقري عبقري من كل المقاييس والله العظيم. لحم كتفنا من صوتك ما شاء الله يا باشا عليك. شفت يا عم شفت ايه؟ يا عم روح بقى، روح بقى يا راجل انت هو قال حاجه يا جدع انت؟ لسه هيقول لك اوسخ كلام، بس انت مستعجل ليه؟ اتفضل يا باشا، اتفضل يا سياده اللوز، ربنا يكرمنا معاك يا رب في الليله اللي مش فايته دي.